الدكتور ده ما بيفهمش. اول كلمة بتتقال لما تلاقي الروشتة مكتوب فيها نوع لحاجة، وانت اصلا المتعارف عليه انه الحاجة تانية خالص. ازاي مثلا يعني يبقى في واحدة ست رايحة تكشف مسالك بولية، او عندها مثلا املاح، فتلاقي الدكتور كتب لها تمسولين. يا نهار ابيض، تمسولين؟ الراجل ده شايفني ازاي؟ تمسولين ده بتاع الرجالة، بتاع البروستاتا. يكتبوا لي انا عندي بروستاتا؟ انا واحده ست عندي بروستاتا؟ ايه الكلام ده يعني؟ وسالت حماده ابن اختي اللي شغال في الصيدليه بقاله 3 ايام، بيقول ان التبسيط ده البروستاتا. الدكتور ده ما فهمش حاجه. لا، نظرتك للدواء حاجه، ونظره الدكتور او الصيدلي للدواء شيء تاني خالص. هو ما بيبصش على الحاجه اللي مكتوبه على العلبه. يعني في مثلا ادويه كتير مكتوب عليها حاجات لانديكيشن معين او لمرض معين، وانا واخد عشان الماده الفعاله، انا عايز الماده الفعاله دي عشان تعمل كده. الموضوع بقى بتاع التمثيلين ده موضوع كبير قوي. ماده فعاله اسمها تامسولوسين، والتامسولوسين دي، ويا ريت بقى في الجزئيه دي الاخوه اللي هم اللادينيين والملحدين يعني يرحبوا معانا شويه، يعني يشوفوا بس عظمه الخالق في جسم الانسان. جسم الانسان ده طبعا حاجه فظيعه يعني، جهاز ليس له مثيل. في بقى مستقبلات وريسبتورز، لا تقول لي بقى روبوتات ولا تقول لي اي ولا الكلام ده. في مستقبلات بقى وحساسات وحاجات كده فظيعه بتنور في الضلمه يعني. ففي التمثيلوسين ده بيشتغل على ريسبتور اسمه الفا 1 ريسبتور. هو بيشتغل عليه ان هو يقفله. الريسبتور ده لما بيتقفل، الريسبتور ده موجود على البروستاتا وموجود على مجرى البول. بيخش التمثيلوسين يقفل هذا الريسبتور، فيحصل ارتخاء لمجرى البول، مجرى البول يفتح، فالبول ينزل بسهولة. فالست اللي مزنوقة ومش عارفة تخش الحمام دي، او الراجل المزنوق ومش عارف يخش الحمام ده، لما يتفتح مجرى البول، البول ينزل بأريحية، بيبقى مفيش مشكلة، يقدر يخش الحمام بدل ما هو مزنوق والمثانة عنده مليانة مية ومش عارفة تتفرغ. بس يا سيدي، فهمت؟